السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأوفياء، كالعادة خوتنا من قناة أثاث ثقة، يوميا جديد خوتنا. دخلوا واحد les chambres يا خوتي، غير l'affaire تاع l'affaire. هاي لكم خوتنا la chambre à coucher modèle بيزو 5، سلسلة بيزو خوتنا، دائما بالجديد ودائما بالجديد ودائما بالحداثة. شوفوا الله يبارك، هاد la chambre فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، واسعة الله يبارك فيها 2 مترات و60، 2 متر 60. هاي ليكم خوتنا، نغلقوا الباب تاعها très bien هكذا توضح احسن متابعينا الاوفياء. شوفوا l'armoire تاعها حاجة في ال simple، وال simple على بالكم باللي ما يموتش خوتنا. هاو ليكم le lit تاعها ثاني، خدمة très simple. شوف ال capitonnage simple ومتحوف متابعينا الاوفياء. ها لكم les tables de nuit ثاني، جولة خفيفه. وشوفوا même la coiffeuse اللي مخدومة في style L، style L، بصح القسمة تاعها مدروسة جدا. علاش؟ هذا l'espace تاع ال L التحتاني مستغل ل un autre tiroir كيما راكم تشوفوا. l'encadrement تاعها كامل راهو بالخشب الاحمر. نبداو ب l'armoire تاعنا خوتنا ب les détails. هذه خوتنا فيها 2 مترات و60، 2 متر 60، فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. على اليمين خوتي شوفوا البيبان كيفاش مخدومين هنا بال patinage كيما راكم تلاحظوا. هذا le patinage يروح قباله ويولي لكم على شكل incision في les deux portes تاع الوسط، خدمة بزاف متقونه. وشوفوا même الباب تاع اليمين، عندكم لهنايا هاد الزجاجة لهنا على شكل rectangulaire كيما راكم تلاحظوا. و même خاوتي شوفوا l'encadrement، شوفوا la couleur، شوف la finition، شوف مراية الله يبارك، مراية مراية مراية. خاوتنا شوفوا على اليمين، نفتحوا الباب اللي bien sûr مخدوم une poignée اللي بزاف هايل. يفتح الباب، تفضل شوف la finition من الداخل. عندك اولا ربعه les étagères على اليمين، quatre étagères على اليمين. تفضلوا خاوتي شوفوا la finition، quatre étagères، خدمة bien finie هايلة. les étagères كامل بال chant، سما هكذايا ما تقيسش روحك في l'étagère، ماشي بلاصة حرشه ولا تمسحها بكل سهوله. quatre étagères كامل هكذا خاوتنا. والحاجة الشابة اللي هي le fond اللي راهو في هذا la couleur اللي بزاف هايلة كيما راكم تلاحظوا. بعد ما شفنا الجهة اليمين خاوتي، نروحوا نشوفوا على اليسار واش فيها هكذا. متابعينا الاوفياء خوتنا، ما تنساوش الاعجاب، هذه هي متابعة اثاث الثقة يبصم قبل ما يكمل الفيديو، البصمة تاعكم هي الاعجاب متابعينا الاوفياء. ها على اليسار خوتنا واش عندكم؟ عندكم quatre étagères ثاني على اليسار، ربعه les étagères واسعين، يعني ب le bas يولوا خمس طبقات، خدمة واسعه. وكيما راكم تشوفوا l'encadrement من الداخل ثاني كاع en bois rouge هكذا خاوتنا. خاوتي نشوفوا واش فيها في الوسط. في الوسط متابعينا عندكم étagère كيما راكم تلاحظوا لي واسعة ما شاء الله. هنا l'espace تاع la tringle تاعكم فيها étagère و espace pour tringle، سما هذا ال côté pour homme ولا pour femme. وهنا ثاني خاوتنا مخدومة séparée، côté pour femme و côté pour homme. لو لاحظتوا معايا خاوتي برك الراية تاعها ما تسمعش كامل. شوفوا خاوتنا مسيباريا côté pour femme، côté pour homme. وهنا تستف صوالحك، وعندك ثاني étagère من الفوق، خدمة وقسمه جد جد رائعة. دركا خاوتنا نشوفوا le lit تاعها، السرير تاعها اللي مخدوم capitonné بال antitache. تفضلوا شوفوا le capitonnage شحال هايل بزاف شباب، في la couleur marron، في اللون البني. l'encadrement تاع la tête de lit كيما كامل شفنا السلسلة تاع بيزو مخدومة en bois rouge بالخشب الاحمر، وتشوف ال bois rouge وتشوف ال veinage تاعو. هذه فيها 4 portes وهذه فيها 3. مخدوم لهنا خاوتنا 45 كيما راكم تشوف، مقسوم 45. و le petit dossier خاوتنا مخدوم كامل en bois كيما راكم تشوف، مخدوم كامل en bois ومرفود على الارض. بالنسبة les tables de nuit خاوتي، بالنسبة قبل ما نروحوا les tables de nuit، les dimensions تاع le lit حاجة مهمة بالنسبة لكم، فيه متر وستين على متر وتسعين هكذا خاوتنا. دوكا نروحوا les tables de nuit. Les tables de nuit فيهم un seul tiroir، يجوا سوا سوا مع le lit كيما راكم تشوفوا، فيهم قاعدة زجاجيه هكذا. le tiroir يجيب هذا ال design اللي راح ثاني نشوفوه وين في la coiffeuse اللي راح نشوفوها دركا خاوتنا. هاليكم la coiffeuse تاعها اللي قلنا مخدومة style L. شوفوا التصميم اللي شفناه في table de nuit راهو هنايا في la coiffeuse. شوف la finition كيما راك تلاحظ، خدمة ما شاء الله. ودوك تشوفوا السعر تاعها بالنقل والتركيب ل 48 ولاية. عندكم trois tiroirs على اليسار، وعندكم هنايا un tiroir على اليمين. خدمة كامل propre وخدمه finie، فيها زوج قاعدات زجاجيه، اثنين قاعدات زجاجيه، و l'encadrement تاع المراية تاعها كامل en bois rouge. الله يبارك خوتنا. دوكا نروحوا للسعر تاعها. السعر تاعها هو 13 مليون 800، 13 مليون 800. ورانا هنا نساعدوكم متابعينا الاوفياء، ماشي كاع مشكل، والنقل والتركيب مجاني ل 48 ولاية. نشكركم خوتي على متابعه هذا الفيديو حتى الاخير. ما تنساوش الاعجاب والنشر والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما ننساوش خوتي le pack promotion اللي فيه sommier coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. خوتنا هذا le pack راهو l'affaire تاع l'affaire. وعندكم ثاني le pack D 25 اللي السعر تاعو 3 ملايين برك. واش فيه؟ يختلف في ال matelas برك، فيه matelas D 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند و sommier coffret. نشكركم خوتي على متابعة هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.